معايا انتم تاني، ديروا لنا like واشتراك، راح نديروا تعليقات الاسئلة ما normalement. ديروش عليه. النهار الاول كنا 200، كنت نقول لكم ما بقى لنا والو على 1000، ياك؟ دوك راني نقول لكم ما بقى لنا والو ما على وليش نحس 10,000. تحية بشعور القلب، خاصني 20,000. سؤال: هل ستلعب ألعاب محاكاة مستقبلا؟ قلب. ان شاء الله نلعبوا محاكاة مستقبلا. حنا اللي تقترحوه علينا نجربوه مع بعض. هذا لازم له هذا السيد لازم له ترجمه صحيح جماعة. أول دولة تسافر اول دولة ساسافر اليها مستقبلا. لا لا، سافرت، لازم اول دولة. اول دولة ستسافر اليها كي تنشهر. انا دوك نسافر لاسرائيل، نروح ان شاء الله اسمها واش، نروح دراهمي ما يقدونيش. هو ما يعقلش، بصح مين كان صغير اول دولة سافر لها، سافر للسعودية للعمرة في رمضان، كان زيدوا عنده الحاج، زيدوا الحاج تحت اسمك. كان عمره 3 سنين ونص. اكثر لعبه تلعبها؟ هذه عجبتني، ندير لها سنة. كم ساعة تمنتج وكم ساعة تصور؟ 24 كل الوقت. ساعة على 24. 24 ساعة، 24 ساعة. التصوير. هل تحب ChatGPT؟ بزاف. انا؟ هل تحب ChatGPT؟ لا، ما نحبوش، نكرهه. بكا مثلا كنت قاعد تتعشق في لو صارت مشكلة هل تسأل ChatGPT؟ خطره تود له تقاشيره، سقسي ChatGPT. للأسف هذا هو الشات تاعي، للأسف للأسف هو الشات تاعي، هو الشات تاعي، هو الشات تاعي، هو الشات تاعي. ما يكملش. هو الشات تاعي. ما يكملش. أنا اكثر فاكهة تحبها؟ أكثر فاكهة؟ واش الحال فاكهة؟ احنا ناكل فاكهة التنين. فاكهة الشوربة. احنا في القاموس تاع الدار هنا تتقهوى شوربة ويديروا لك surprise شوربة داخل الكيس تقهوى بها. dessert شوربة. هيا التنويع، شوربة بيضاء، شوربة شوربة كحلة، حمراء. شوربة زرقاء، هكا. اكثر اكثر مشروب تحبه؟ قهوة. ما كاينش من غيره. تشري ما البن وقت اللي يكون كاين constipation في حاجة واحدة اخرى غير انسى. انت روبوت؟ انا قادر، ما تعرفش قادر. مبروك عليكم. الله يبارك فيك. خالد كح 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 خالد كحلوش. كحليدو، كحاليد، خالد كحليد، الله يبارك فيك ولدي. ان شاء الله باذن الله اول 10,000 دولار توصل لي. لا، بلعه بلعه. اول 10,000 دولار توصلني من اليوتيوب باذن الله نوزعها عليكم complet. شحال في عمرك واسمك؟ يحفظ ميمتك ومبروك. شحال عمرك؟ 13. ما هي برامجكم كرتوني؟ اقسم بالله يا صديقي، راني سحب على امها، جاني اول تليفون في حياتي سحبت على امها، كنت عايشه على حاجة اسمها Gumball، Roblox، Roblox ما كاينش في فين وجايك. بالنسبة لي هو الرسوم الوحيد اللي نتفرجه منه وانا كبيرة وما نشبعش منه، كنت نعاود الحلقات نعاودهم normal. ولدك متزوج؟ ها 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 ها، رد رد، شحال؟ ها عاوزين لتحت ثاني. شوية. للاسف كاع هادو درت لهم قلوب. حرق. ما خسرش التفاعل في المشروع. عليها كانت غير تزيد تسقسي، تزيد في القلوب وهي تزيد تسقسي، تزيد في القلوب وهي تزيد تسقسي. انا عندي قلب واسع. كي دير قلب معناها راه عاجبتك هالهضره. لا لا لا. ياه. لا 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 لا، راح تفكر تعتزل يوما ما؟ لا لا لا. لا، ما اعتزلوش احنا. الحقيقة حنا شحال من عام وحنا نوجدوا لها، يا دوك تفولوا علينا يا لولا يا لولا نعل الشيطان، يا لولا بنتي. لولا العهد لا يكون هذا البو. لولا لولا. هل راح تفكر تغير محتواك؟ ايه. ممكن. انا ولا نديروا سباقات سيارة. شوفوا شوفوا، لا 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 والله لا، هذه فكرة جبتيها لنا شابه لولا. قولوا لنا اذا بانت لكم بلي نقدروا نديروا حاجة واحدة اخرى. اذا راكم حابين تدخلوا في محتويات اكثر وقولوا لنا. دوك نخلي لكم هذه القناة، تشتركوا لنا فيها، وصلوها لنا ل 100 مشترك، راح ماما تولي دير فيها محتوى تمونطي فيها هي، نعلمها وتبدا من ال zéro ونولوا نديروا فيها محتوى جديد. هل بدات تفقد شغف او شغفك لسه موجود؟ موجود يا قلبي، موجود يا قلبي. الشغف هو يروح له، انا نضرب له هي تاع الشغف، هو يروح له أنا. إذا وصلت 10,000 مشترك وش راح تسوي؟ جماعة إذا وصلت 10,000 مشترك العاهد لنلفت الكاميرا تاعي ونخرج ونعطي أول واحد قدامي 100 دولار. العاهد. ما تكذب، ما العاهد. تكذب، عمك ما جبت العاهد. ما جبت 10,000 دولار، ما ديرش عليا. 100 لا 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 لا. دولار، 100 دولار أول واحد يجي انا شاده قدامي. المالية، لا لا شاده المالية. اذا وصل 10,000 مشترك واش راح نسوي؟ نمشوا الولاية نتوما تختاروها ونديروا فلوقات ونديروا تاع أطفال. فيها لايفات. وفلوقات نتمشوا ونتلاقوا بكم في ديك الولاية. ها جماعة انا مش نديروها. اجتماعي، انا مش اجتماعي. لا لا انا ندير ايش، انا بديت ما تقلقوش. شوف اعطيك RTX 95. ديناصور هذا RTX. ما خويا شحال سومتو؟ شحال؟ 50 مليون. كسموك كذاب. هاي لا ماشي كذب. تكذب. ما تضيعش النية فيه. صاي اعطيني RTX شوف 95. امير، هذا الديناصور اللي عندك الالكتروني جيبه. ايش هو هدفك ومن وين انت؟ هدفه انا نقول لكم شنو هو، اختار هو 3. اي وليتي تدغري في اهدافي تحشيها لي كلحيني قدام الكاميرا نولي نبكي على روحي في صح. المونتاج. اقول يقول باش نقول لك انا كنت نعرف انا معاها. الهدف تاعي يا جماعة انا نقول هو لك كي نوصل لل 10000 مشترك $100 تتوزع نيشان. يا عمك تبحث على $100، خليني تروح على جهة. انا دوك نقول لكم وين انا من الجزائر، مقيم في صحراء الوادي السوداء في بلدية عين الرحمة. الهدف انه ما توزعش $100. have fun، انه نستمتعوا وقت. جماعة قولوا لنا نلعبوا Blood Strike. بالعراني، لانه كاين اللي ناس اللي الهدف تاعه يولي مادي، اما لا يخلص 10000 مشترك ولا $700. شوف $100 مليون مشترك أداة، ديروها في بالكم ماشي هدف، لازم ما تخلطوش ولادي. مواصفات جهازي يا اخي العزيز، جهاز متواضع جدا، هو من كثر اللي متواضع وليت انا ندير له لقطات، مانيش باغي نقول اسمها باش ما تبانيش، لقطات باش يولي متواضع اكثر، فاهمين؟ متواضع لله قبلي. من اي ولاية انت؟ انا ولاية عين الدفله الحمراء. من اللهجة نتاعنا باينة باللي حنايا من الغرب الجزائري، حنا من الغرب الجزائري. فضحتنا دوك يوليو يحاوقوني انا في الزنقة. ما حاول. مواصفات ال PC زائد من اي ولاية؟ قالها صاحبي. وشنو اسمك واسم الام؟ اول فيديو اذا ممكن. جبت لي اسم امي. طرقني. وكيف دخلت اليوتيوب؟ من هو قدوتك؟ اتمنى ترد. انا كيف دخلت اليوتيوب؟ دخلت اليوتيوب انا عقلها ايام قديمة، ايامات بزاف قديمة. دخلت انا اول مرة دخلت كنت باغي سكينة تاع Blood Strike، كان خاصني نمونطي فيديو هكا edit وكلشي وندير هاشتاغ، فاهمين؟ انا حملت واش؟ انا حملت برنامج CapCut، تعلمت منه كلشي، ومن ثم بداية كانت بدايتي تطورت، كانت عندي كاميرا قديمة كانت عند امها سوني، ايه عاود تطورنا ولينا بهذه الكاميرا، عاود درنا القناة تاع بيفي. كم عمرك وكيف دخلت المونتاج؟ أنا جاوبتها. كم عمرك؟ أنا جاوبتها. شنو هي الأشياء اللي حفزتني؟ هي دراهم وال $100 مع 10. المهم جماعة تسجلوا لنا like، اشتراك، كما دوك نعلمها كيفاش تمونطي وتولي دير فيديو. لا لا لا، ما نديرش مونتاج، ندير قناتي بلا مونتاج.